شبتي حصوة شو زي بثرات وجرب بثرة كرا توداي كفركامة ريحانية توداي يتيفي channel عار توجرا زرا جون وجه معزم أما فرق زي بلا غرام عدو دنام تتكوبم جا جوجا وقت كاحة تيجوخر قصقخ قتاجو بشي سجى تافدو ورزاو عدجزاوم زمليون رن قرم بلتشو عدجا يغاص أخي الحق آخرنا برا ما فدا خدغ شوي لسم آخر تيقوتش جنخو عارة نبرمجا تقص في زوج رمش تقصما معرة كفر كام قاجم دسخري ريحانيم دسخري زوج خاصني تي خاصي دجا أشقيقني عدجنا بخري عرخو لازجر قنخي معرة موجي قدحنخي يا بدودو تصفوقي بلا خرمش قطة تصحتخ يتوانم سابيتكو تي أخا مجمعشو قبل غنخي تي عدغنا بخموتكم قراغنتخ بسكويت عدغ ثاقوما ياتصغا قراغنا نوفيتخ أشي وجم يا برنامج قجراتزني كفركام خاصم مش حتى طريقة وكشات ريحانية قاجم مش حتى طريقة وكشات تي إمامي دو حقا في حت تي حداغو يخجرخما أو أزاوم جا شايمنك ومجمعشو أرتاشتو قدرك وجت قد غلطنا برشوا معفر خيت قبل عام مش نبصارون وبتحاشون خمس وثلاثة هارون شو ما فقزت أورم توجر زرا جون غش ما زم قزت أورم تفدو يخاخم سيق خشخ نبسق تاحة ما زخوي أش سيقو بسا مش أدرتك وتقنج غمجة مش لم تخدنج غمجة ينم دوح قفصحة زوج أجنو زبسومجي تي خكوز صوبو تيجاس صوت كوجنو تفاي رخو بشوف بشوختك تي أدرهم جا تاوكل زخرات زغ زوزك قوة شيلات كوت قنجة قيمة أخو سلاوة دونايم تتكتم يا جنوسايد رخور يا شنو تحمي أمة تابجة دبسون جزء وتشجني زخا حجنو جارس سيجوشاية سيجويا جارس سيجوشاية أشي يغبخو ينم تحمل فقط صور دويسة تخ جورب زوجة تخ أدقب زوجة ناور قيمة تخو بس جورب زوجة تخ تيجوي ثقة أون فشجة شو تبلج جحن فايده يخطب صارم جانح خلج جحن فايده مش يطعنا سلو عدقة شاشريق الجبلة ما عدقة شاشق الجبلاني قبغنا فوز العدقري نبر ما فهم فد مقطوشنم لو أش خي غنا فيجا لو أش يطلع عغتا فديزو يطلع عمر الصورة صدقانة بشغمي صفها موافدة زقوم زخريت زنو وقتلون فاي تقد شغر أدغلق قريغة ماتي أدغاغته قد غتلون دونايم يدخلون قيت أدغاغة شغر يدخلون فاي تشتغل دخلون فاي صفر مية عشان فاي تات خقوات متى قرشما أدغلق رق ودجنجا سجوا أسا حافظ جالس سنبجي توجتون تكس بلقو قشستا تنحتكم يحلون فاي يحلون قستراخ نص فاي تيا تابجت نح ينكرخما ياش أجنو درجة هجفت نبجي إخمجا وسيغ سويت حمس فثلاهم فدا وز عيادي قتيم غزجنو نحشوي خورة تمثلون تحاوب صارون آمين تحاوب يقصد حاجة صعبة رستم أبصو بتحاصون رستم حمسو يثلاو قبلا رستم معرق تبغازو ياتونري عشان ريثلس شغو معفك فرقا مقاجم تفدو قيغة صابرق قبل ثغو خكم جينا على شيء مش فدا ما فك قراءة قوتشوب ثغو تفديزو تقاجي خد خاغ قطاب قمة دخل شبقت يا بدي دراو تصفنا ربغجة خاخواز شو خاخوا يتوانا راو تصفم نخ بشاتي أو بلا ثوفاش شغو شوج مافر ثوجت شنفر ثبق زري وبدنشحا ثبقم يبلاجي غخا يا شوجو يا وبلا حم ياجو يا وبلا سد مخمي سبيتك يثلثيت شنبجي قبغت السماء دغن بقص فاش بابما يشوا بيواس نبرم أنا أدخر قطسخي يا سابي خزات لغرم وبجغ زارم سد مشغو ما فهم قيشر زارم تفدو قفر أوتن فاي يا بدي دراو فاي ونمو كيشتب ورا فرارا يتوانا را وز درافري بشان فاي حمشك خرز درافريجي زدك وخريجي
زدكوشكري يا مسوي رفقاك واش حداخهم بسخوا جاخم مز شوابغهم جوك دخشبكم جنتم فدم درافا صبوتا اشفاش عوجر وصجتمو زغوشيت اوجام دو حداك قد فبحما شغل ما فمي قطلاغو سيغو بشت ايوا غبسو ديت حزاق وديت حسابو زريلا وزراره زخك سوري ديك واتلاجنو زبزد غلجنو زخاب زريد غلجنو سوري وزد خوشنو جار زلاورا تلشو وبسو قصور استم تحمشو غبسو تحمشو يغفاك واتخاش وديت حوت حشوا ديت حوزاقوا واشوري تشسري زي زغاقوا وتغشوا غزبغداج غزاشوا زي لازغو سمار كزغاقوا زجري زسقو زمي سمقوغج قال فريز اساو زمي مساوجو ديت حو تحفوا حزاق موقف قيد غزام شوفوا غداغاك سنصو تيوا شو تيواتا ما فو دغوبلا شوچا إدراوج سقش أشباع سيجو جوبس سر وسيات قزف عصغر نم ينبسجي غبسكي غر سدو ثابوا ويثوج تينا نجمة ياخو بسابوا تيتا تجمة ياقو غابوا سبتا بلنر سيجو يمكيو سد فديز يسخغا سمعفو ثبقم يزتقو حاغر ثبقم يزا حجاغا أمافا نبابسا ونجي تغشوا هنواجم يتوجر زرار ثبقر زي تقخغر شغوص أزماف
الله سبحانه وتعالى قرآن ثابم قتيوه آخر دينر زشوش قحاغر جاور مغزر أوش حاوقوا أخم فشجة يا زوان خفيتيخ شبقة دمجة أخم قابان الله ميلكت نمجر آيات قتيوه يا بسواب مقاري كرخم يا قارف رخم سسيغوكو تدخو قنزيلو رخم زواغخم وكيوخو رخم مخونو أصغر ساعتسخنجي بسخخر زجاك رجنة ميسجتخ اللهم يسأجا سياتشت اللهم يتن تنشاو نبفدم قين نقطة قرام تيكو قيراشخ زان جوزا بساوم جي تيكو بسا ثوت صفتر يا برو تحمس فتغازة قيسر بلاغ إمامة يوسف أتومز في بشحاش بساومجي نبرا معفم شو معفقت زي جرام تشمغو بشجنو تيقوي يمكنو صفم زغوريج عاس زخرام كي زخرام يغاش زخرام يقوص يمكو يس يت يعني حيش اغاز زيكتوش اما ياششر تي حداغو قفقازاوم كوك اخر اخر تشمغو بشنو ينم تينج اتنخو تيقوي يمكنخو على حمي أما حمي صجدا وحقا فتحت أرتي الله تعالى مسفتغازي تيشبقو تيقو قيكو الله تعالى مينشقي وبتنخو يا قوتشو شفنخو قونحز قرغ خاغا يا أغمى يا في غغنو تيقو قيكو دا وحقا فتحا رحمة للمسلمين عامة الأحياء منهم والأموات ولمن دعونا لهم خاصة لهم منا ثواب سورة الفاتحة حفيها بصر تفخر قنمي تخاومي ذكي شيخ نبات يقول نايم تتخر زوجك لسبخ لقعار يقع كجنو زباب سونجي تزغسود زخد بغنا بشقيطو تزغوت شابزيشم تقو قيغ إجي وطموز وزموشم أخ مخاوغم كويت أوتيس أمجي أزقم تكوجي زلمغمة أدرمي نبسقتيك زلمة خجمة أجري مقوشبسي حمد يسؤون نحبرت موشجنو غازو قد فوقنو ديجم يا كوك يا تجنو زطب الزاقو تشو تجنو شبتش خاصو מכובדיי, התכנסנו היום ב-21 למאי 2013 ביום האבל הלאומי, כפי שנוהגים בכל מקום בעולם שבו שוכנים קהילות צ'רקסיות, לזכור את בני עמנו ששילמו בחייהם ולציין את הטבח שבוצע בעם שלנו. אנו מרכינים ראש ביום זה וזוכרים את הלוחמים בני עמנו שהמשיכו ללחם באומץ למרות היותם מעטים מול רבים ועמידתם האיתנה במשך מספר דורות במלחמת רוסיה קפקז במטרה להגן על המולדת שלהם. סופה של מלחמה זו שאנו מציינים מדי שנה ביום ה-21 למאי הוא אובדן ארץ המולדת וגירוש שנכפה במטרה למחוק את זכרנו כעם מתוך כוונה שנתבולל תוך ניסיון להשמיד ראיות לעצם קיומנו בעבר. הגענו לכאן כפליטים, חסרי כל אמצעים, אולם עם תרבות מפוארת, ערכים ומסורת עתיקה שהורינו שמרו ואף דאגו לטפח תוך הקפדה על שימור השפה שלנו על ידי שימוש יומיומי, וחובה עלינו להמשיך ולהעביר אותה לילדינו את המסורת והתרבות העשירה בתכנים. וכן, לידע את העולם כולו מי אנחנו, העם האדיר. אנו חלק מהחברה הישראלית, והשתלבותנו במדינת ישראל היא עובדה קיימת. נדרש מאיתנו לזכור ולא לשכוח, וכן להפיץ ולהסביר שבאמצעות כוח ואלימות לא פותרים בעיה בחברה תרבותית, אלא בדרך של הבנה וסובלנות של האחד כלפי השני תוך קבלת האחר והשונה.
וכן, לחייב את כולם לדעת שהיה פה רצח עם. תודה. شوف شحاش وزب سومتي ادي قبل جت قصونز شتش كبجا قيزا خوشت نبا دنايم تت اديما يا شغماف شحم زوش كفر كامم تشلا كفر كامم دس كما رحان يمرا قطغتلغنو شغماف فيكش انو اديوك قدا اخر زاوم ورس زاوم اكما تابلين زكرام يتقحا خو اديو مدونام تتر أخذ بسوز الفاغر ورسرارن تركيا عثمان وقتم يتصاغا آخري يدا باغخ أكمي يعوقشا زتقحاغو أديو مدونان تتقاو قناع زاوم كوش حاخر بدد زاوم قشت إلى غالخو زوشو تخر زبسو زاوم قوكيزي آخري كوش حاغخ چلما قدنا آخر يا إلى غالخر بزيت فغكر تكون نبيشك كودا كقواخر شو أكمي يا أحا يا أشعار أرجت حمسة يلاقون زبسو مزاوم كودا كما جنتهل قاريتنا أخيم نخبدين بכל שנה אנו מציינים בטקסים את הרצח המזעזע של העם הצ'רקסי תוך הכרזה כיום אבל בכל העולם בקהילה הצ'רקסית. התאספנו מלוכדים כדי להרכין ראש ולזכור את ה-21 למאי 1864, השנה שבה הסתיימה המלחמה שנמשכה כ100 שנים. לזכור את מיליוני הקורבנות מבני עמנו שנרצחו על ידי צבאו של הצאר הרוסי. לזכור את גירושם של מיליוני צ'רקסים מביתם בארץ המולדת. נזכור שהאימפריה העות'מאנית לא היטיבה עמנו באותה תקופה, ולמראית עין אימצו אותנו, אך לאמיתו של דבר נלקחנו כלוחמים ושומרי גבולות. כך נעשה הניסיון המכוון להכחדת הצ'רקסים ממולדתם בדומה לזוועות אחרות בעולם עד היום הזה. היום חובתנו האנושית וההיסטורית לראות כצוואת יקירינו שנרצחו ונטבחו על לא עוול בכפם, ללמד את ילדינו ונכדינו את ההיסטוריה שנראתה כה רחוקה בזמן ובמקום, אולם מדובר לפני כ150 שנה בלבד. נזכור אותם ומחזיקים בלבנו את זכרם של הקורבנות, יהי זכרם ברוך.
يجبم نبتش حركة توخ حم راحت خشيت حم أدودو دايم تتم راحت خيت Good evening to you, Sir Brian. If you could introduce yourself. My name is Brian Halila. I live in the United States in the state of Texas, from Houston. And what is your profession, if may I ask? I am a teacher. I teach English, conversational English. I do cultural exchange, mostly in the North Caucasus, and I also teach the Bible. Okay, so how did you get aware to the Circassian genocide? More, I became aware of the Circassian people. I would say that I fell in love with the Circassian people in 2001 when I was teaching in the North Caucasus. Okay. And because I began to know the people in the North Caucasus, mainly Kabardian, then I began to love the people, and then I felt a heart for their genocide and their loss. Is this your first time that you are attending events such like that, you know, the Circassian Genocide Memorial Day? It is, in fact, the very first time. I have prayed that God would allow me to be in the Circassian community on May 21, and this is my first opportunity, so I'm glad I could be here. And what is your first impression about this event? It is much like I expected, because I read books about Circassian people because of my love, but it feels better to be among the people whose ancestors experienced it. So it touches my heart and causes me to pray that God will bless Circassian people. We also can mention that when we are talking about the genocide, it's not always only just to the related nation. It's also about the human, you know, men of kind, to see a nation had this kind of, let's say, even massacre, murder, genocide. What did you felt when you saw those videos of evidence and what they just introduced tonight? I felt a deep sadness in my heart that people who had a homeland were murdered and then pushed out of that land. And now they are people without a country in so many ways. And so it affects me deeply in my heart. And I pray for great blessing upon those who have survived and are preserving their culture. Okay, and we are also hope that it will not end in tonight, and you also became our new ambassador to go out and tell about your fellows and friends about your experience of today. I can tell you that I am your representative in the state of Texas. I have many people who love me, and I email them, and they know the story of Circassians and so there are maybe 400 or 500 people in Texas who pray for the Circassians. Well, thank you very much for giving us this interview, sir. It's my privilege. Thank you for asking. You're welcome. مش مرارق يتقبلاغا شوجن داوود وبتحشوه حمشو يسلو داوود مبتحم مشوغ مافا مش أج مافا قزريك وجغر تاشتو يقغبسن قخو خاصتي أم تشلمجا زوج أخر يشكي صفق خلجت خر زوج أخي ختي أفق خلي الحاج عليه جابم يخرج عليه جابوري يعزقرج عليه جابوري قاخ حكي لو تحارخ فبشارخ ختي تسرقي صا تري بشا زاول قطوار دوكومنتو زاجع ماري توتارخر قافت وتارخ وجاشتو قزب فقر نبجحر جار مش ما تبقى قوا منيتهم بلشوي قيقو تصف تي قاجم ششوري حنيمي حاجة خريقي بلغاك مش قد غسل واغر تفدو يا جونسر تفدو يا قرواغ تحمي يومي أقولي واغ يشعيق وعورخون يوناشو برقة صغ تشغب شرب تشغب شتب وانم زغورة قداك وزبغصون فايك وزغورة قبتلكم أخو أرتي سلوغري تصفقي خري سلوغب سبقم فايما تيجي بس دتاغ عيفدي زقي خما خاو خا ياسنو ياشمو بشنو أدغ خر نبنسي قينم زرخت خر تي شخر سوريام يسخري تلاونا بقينو زراخ وثبقة قدر رو خغب ثبقة قدر رو خن زخرم أدغ خ
يا خكوي كزخو يا فيتنغا يا او يا ثب اوف بالخير يا قود يا ثاقواتو شتن فايخ امرما ثبقا قود اوف متخدها مار يلسقس قطاصات اوجر زرق قبل او خمتي قص تي قماچ زقفتا حزر عوارز بليكرمو شقف اشتاغط سجرم فدوقه لاغو اشتو قم خنمر تشمغ بشنو ينو يلسم ين تشحت دوما لو دي خدخون فايا خدخون فايا اصخ چلي غابخم گه شيگن فايخ هيستوري شيگن فايخ دي چالخ يتوانا شو غصوز مع فرب قزوشن فايا ادغخر دونايم تتمگيت لاغو تتيچلي زاقب لمچر خخس خغ ادغ كفر توچر زرم قوش مارن مچر ما فخريش اخ ادغ بزمي ما فيش ادغ نبمي ما فيش ادغ خينم زخحن فايخ ادغ وناش خرياصن فايخ يبقى زر شراق وتن فايخر خغونا فكرو ادغ شبغ قدم يخصي تاريخ زجر يافرا وتنفاي يراغصن فاي ار ازغمت زدلون ار سبقوق خجنوي خدرخونوي تحاوبسو تحمي امه تحاوبسو مش قيتر بلاغا نبجي خاصم يشحاتي ترصلبي منير بشحاشو الحمد لله مش قوچايو سياغو زرسو بچنو شغوشج ما فقز تصرم تشحن حوز داك ورر يا بددو خط قوشات خط قيوت لو قراغت ا بروغرامر او اوف ما فغزاونا حوشتر لوجيستيكز فاتورار مش قبغت لنخما وقزري وكشات كتتك اخذ ببغفنخما تافدو رزاقوا ار مفدزه وچش امقس صفما ثغرر يا باس حقي وچ قبشار قدر بغنا فغم فدو يا بقدتو اكبزري فرر قتل غرب يا نائيه ترازرب مش ولا جح غير ما جاب مش لو غخر قا اخر زكوبزر وغشخي تحم نبجك حقارات قد اباغخ ادغا مش بغبسن بغوچن زتبغبسن نبقراح الاخر مخاسم الى جاكو ياصق فقس بشنب زبسو غور رخوخ ما في شبل جحغخ تحاوي غبسو يا سوا في صقي سي صقي زقا خزغونا فيكتر نوريا او خاسم شلاجه ار توريزم بيل مش فداك ريزك حقيقه يجبجي غازري غافكر ما ياخذ اشي تحاوي غبسو يا سوا مش خاغوت زيسم زيغي خيصو توتر زرما فق زردغنا فارق زك دغشغر او اخما باكش كوما اخچاي قبدا بانكروخ او نيبرم فدم صفخ قزو خمي وتنفاي مينيت قزبو غيرم وخما قغوري تنفاي زغوقا كم خانو او امبولانس خون زغور هدي بتلك افدخه ياش اوما تافدو قبلك ادكم جي زاقو يا اوري اباغو شوخكا ما فهم فدر هجرجا اخشبك قادره خاصم قزري غافي زاقو نمچرزا وچخمگا قرال غزي اسم يمينستر كمتاق وخك تافات وخك خال حويق خك ممافر يغرجا دهيقو مينستر كما ياقو صرق واغب تابغت حمي وما نح ياش حق صرخون تافات كيتاج او بچمي قدا فتخ يسبسس ادغتي انغونيس خما لبقكو اخمتي خبر تاشتي اجا حمما فقزر دغنفر غوغوره في قاج غاصو ارقزرات غاص اورر مش چل يجو دك خرر شيغي خريرم قاقو خقمش مش يمغب خمي اري قافراقات متحمافم يقوچ كويم دخوا حرر اخميانس تكويم تصحرم تي يقاطو ما يچسخم زراعه احرم فدديا يا حرب او تابجي شيء فبغبسن فايز بروجرام غورا زماف مفيت ما في شمي واخ حني تدرز كلاسم صحه غورمي قافه بوتتمي يا امقس نح قبلا اخر اخوت نح قبدي غبشتخ نح قبدي اتخ بروجرامه بو حذر نفا هيك رقص زراص ارمجي غبسغوش تب بس وبلجحن فيا شيء
مارا أجدخته توجر زرا جونغوش مازم إما فغنا فاغا كغشغر تعفدو تيجو قد غتشجر شد غسلغور تحمي أما عفدوز دهي عدغ لبقى ميثلغو جنب قزرا أغم فدمش شد فديزو ياس أغمي تلبقى ياغك ودنيا أغمي مارش لغو تعفديزو تيقوجتكم كفرقامم دس خمرة ريحانيم دس خمرة قزاوش أخي زجامغو بشو تأدر تشي تبسو قطع تحمي أما كتلك وريل تسخمي أفدا قابزوي صفوقي كوري نحباغو رخني خمو تزخسخمي نحدغوت قاصونجا تسلع و أشجتي ببرنامج نبتحرمجي قيسة غسجة شفايمي جوق شو قتبتلنو فيسبوكم جيش قيحانيت قشلوشت يوتيوبم شي حميد أجرب صرا كرات توداي كفر كاميرا حانية توداي تي في channel آره سا أي بيك نبسو شي تشرحات قشوكو ساسي صار أي بيك نبسو